نحن أول شيء زارعين كنا خضرة وفواكه وكل شيء aromatique، بس السنة شفنا إنه أولاً الوضع الاقتصادي بلبنان منه منيح نهائياً، وزيادة عن هالشي بدنا مثل espace vert نقعد فيه بعد أكثر، فقررنا نوسع الزارعين. قمنا كم شتل كان عنا وحطينا محلهم خضرة.